مازاغان تيفي. لكم وإليكم مازاغان تيفي، منتجع إعلامي لجميع المغاربة. اول مرة الدري ولدي تيبيع ويشري معايا، وتنعطيه الطوموبيل خدام بها وتيخدم تيبيع ويشري في التجارة في كل شيء، ما فيه لا trafic لا والو، معقول ماشي شمكار، ما حتى شي حاجة على الدعايات اللي تيقولوا ولدي انا شمكار. ولدي ما مخصوش باش يقولوا شمكار. ولدي جا حط الطوموبيل، هز الموتور، مشى خرج، مشى. قلت لي فين غادي ولدي؟ قال لك انا ندور واحد الدورة ونجي. جا حط الموتور، هو فاش جا انا قلت راه سكران، تيبان ليا في الشارع هنا قدام الباب عندي، تيبان ليا في الشارع الا واكل هو شي حاجة اخرى من غير هذاك الشيء الله اعلم. المهم سكران، هزيت التليفون اتصلت بالبوليس، قلت لهم اودي ولدي راه كاين واكل راه سكران، جيو ليه. جاو البوليس. اللقطة فاش جاو عنده واحد الموس صغير، تيقولوا هما موس كبير، موس عادي موس عادي، شادو فيه. اللحقه اللي نزل البوليسي، انا راه تنشوف من الشرجم، عطاه ضربو بالضربه الاولى ما جاتش فيه، جات في الطوموبيل مع الحيط، خرجات راه باقا تقبه في الحيط. والطوموبيل اللي داو هزو بال dépannage عندهم، تا داروا ليها خبره عندهم ولا داروا ليها وعاودوا رجعوها، راه باقا فيها التقبه. ما جاتش فيه، عاودوا بالثانية جات ليه في الصدر ديالو هنا في الكرش. الثالثة فاش تم غادي بحال هكا قربت لعندو عطاها بها، ضربوا بها. هبط الدري ولدي الاخر، هبطنا تنجريو، قال لي حشومه حشومه، تيغوت عليه الدري ولدي، قال لي الا ما مشيتي نطردك في امك انت. جراو علينا، جاو الصطافيطات هزوه بالزربه وداوه للسبيطار ولا فين داوه الله اعلم. تداو للسبيطار، لاحوه تما. مشينا قدام السبيطار، بداو تيتهجموا علينا في السبيطار، تيعايروا فينا تيسبوا فينا. خرجنا من السبيطار، مشينا تنطالبوا بالحق ديالنا، حتى شي واحد ما تصنت لينا ما والو. وانا ضعت في ولدي دابا، انا واخا ما عرفتش يعطيوني، ما بغيت لا فلوس لا والو، انا بغيت هذاك يتعاقب، باغيين هذاك كيما طرا لولدي طرا ليه. انا راه ضيعوني في ولدي، انا مريض معوق في رجلي، وهذاك هو ايدي اليمنى. انا السؤال راه خصني ناخذ قرار بيدي ولا انا نموت احسن ليا. ما مات ليا ولدي حتى انا خصني نموت، حتى انا خصني نموت. ما يمكنش. واش هذه هي الدولة ديال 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 سيدنا ديال المساكين؟ هذه هي الدولة ديال سيدنا. هادشي علاش تيهضر باش يقتلوا عباد الله. ولينا حنا في اسرائيل، ماشي بقينا في دولة ديال دولة اسلامية، دولة ديال اليهود. راه حرام، راه ما يقبلهاش العقل، راه ما يقبلهاش. والنامس واحد في النوايل قطعوا ليه رجلو، ما دير والو، قال لها خطا، جا خطا، قطعوا ليه رجلو في النوايل، تعيدت ليه رجلو، قطعوا ليه رجلو. ودابا تاني ولدي قتلوه. حرام هادشي، راه ما يبغيش الله، ما يتقبلوش كاع نهائيا. باش انا نضيع انا في ولدي راه ما يمكنش. هذاك ولدي انا كنت جامع عليه الوراق بندفعوا للمخزن وضيعوني فيه انا ولدي. علاش؟ عيط لكم كاع نديروا، عيط لكم انا، عيط لكم انا باش تشدوا ولدي، ماشي عيط لكم باش تقتلوا ولدي. كاع بغيت تضربيه، ولدي سكران كاع في المثال. هاد الدري هذا ما عرفتوش اش وكلوه، وبغيت تضربيه ضربوا رجلو، ما تضربيش تقتليه، لا ما تقتليش ليا ولدي، ولدي ما تقتليش باش نعرفك انا. ضربوا رجلو، ضربوا ليدو باش غتضربيه لصدرو وتضربيه لراسو وتقربي حتى لعندو وتضربيه لراسو، راه لا يقبلها العقل، راه ما يمكنش، راه ما يمكنش، راه ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش. راه هادشي انا تنطلب من سيدنا يتدخل فيه، فهادشي يتحاكم هذا، سيدنا يعطيهم اوامر يتحكم هذا، يتحاكم. انا كيما ضعت في ولدي خصنا هذاك تا هو يضيع. انا ولدي ما عرفتش شنو كان غادي يكون ليا ولدي، انا ضيعوا. علاش يضيعوا ليا ولدي؟ علاش؟ علاش؟ انا تنطالب من هذاك يتحاكم، يتحاكم. انا ضيعوني في ولدي، نطالب منه يتحاكم، يتحاكموا نشوفوا بعينيا وكاكو نشوفوا العالم كما تيقولوا على ولدي شمكار، وولدي تيدير الميكا، وولدي تيدير هادي، وتيدير هادي، وتيكذبوا عليه. خص هادشي يجيو يشوفوا كاع الصحافة، كلشي تشوفوا، العالم خصو يشوفوا هادشي. هادشي راه ما كاينش، راه ما كاينش على ولدي، راه ولدي يخرجوا للشارع ويسولوا عليه. ويعرفوا ولدي اشنو تيسوى. يخرجوا يسولوا، الصحافة كاينين، الاعلان كاين، كل شيء كاين، ويخرجوا يسولوا على ولدي ويشوفوا كي داير ولدي، واش ولدي مجرم، واش ولدي عنده سوابق عدليه، واش عمر ولدي دوز الحبس، واش عمر ولدي مشى للحبس، وعنده 19 عام و8 شهور و16 يوم. اللي عند ولدي تيقولوا عنده 22 عام، ما عمره ما مدوز دقيقة ديال الحبس، ثانية ما مدوزاش ديال الحبس، ما مدوزاش. ولدي تيبيع ويشري في التجاره، ولدي خدام معايا انا، وباش تيقولوا عليها الدعايات شمكار لا اجرامي لا دي اللي تيقولوا شمكار، ها هو الا كاين الدري ولدي شمكار غادي نعرفوا بلا شمكار. وانا اخر كلمة غادي نقول هي تنطالب بصاحب الجلاله بسيدنا الله ينصرو يتدخل في هذا الشيء هذا، يتدخل. رانا ضعت في ولدي، ضعت فيه، انا بغيت سيدنا يتدخل في هذا الشيء. راه الا ما تدخل سيدنا في هذا الشيء راه ما كاين والو، وتيصيفطوا لينا في السماسيره وتيصيفطوا تيطلبوا، راه ما يمكنش، راه ما يمكنش. تيقول لك باش ما ديريش لينا الثوره، باش ما ديريش لينا هذه، باش ما ديريش لينا هذه. انا هاد البلاد تنبغيه وتنعزو، ما نقدرش نتسبب فيه، ما بغيتش نتسبب فيه، انا ما بغيتش نتسبب فيه، ماشي انا نكون هو السبب، انا ما بغيتش نكون السبب، انا ما بغيتش. والسماسيره ديالهم على الجد، على الجد السماسيره ديالهم، ماشي تقتلوا واحد قتلتو بخوشه وتصيفطوا ليه سمسار، قول لي عاسر راه غنعوضوا لك، راه غنديروا لك، راه ما يمكنش. راه واخا تعطيني المناير في هذا الشيء هذا، تعطيه ليا في هذاك ولدي، انا بغيت ولدي، ما تعطيني والو. انا تنطلب من سيدنا وتنطلب من سيدنا وتنطلب من سيدنا يتدخل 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 يتدخل. راه هاد البلاد هادي راه كثروا فيها الظلم، راه كثر فيها الظلم هاد البلاد، راه كثروا فيها الشفاره، كثروا فيها القتاله، كثر فيها كل شيء. راه الا ما تدخلش فيها سيدنا هاد البلاد راه غتمشي، هاد البلاد راه غادي تمشي تكون هي السبب، هاد البلاد غتكون هي السبب، هي السبب ديال شي حاجة خايبة. هاد البلاد هادي بني ملال، هاد القرية، هاد القرية ماشي مدينه، هادي راه قرية، هادي قرية كبيرة اللي قال سيدنا، راه قرية كبيرة، هادي قرية ديال الشفاره، قرية تيقولوا لينا حنا نتوما كاع مكلخين وبنطولانطيين، تيضحكوا علينا باش يقتلوا لينا ولادنا ويعطبوا لينا ولادنا. هادشي ما مقبلو حتى واحد ما يقبلو، راه الله ما يتقبلوش. انا تنطلب اخر كلمة، تنطلب من صاحب الجلاله سيدنا الله ينصرو يتدخل في هادشي، يتدخل ويشوف في هادشي اللي طرا لينا، ويشوف في هادشي اللي طرا ليا لولدي. انا بغيتو يتدخل ويتدخل على داك السيد اللي تحيدت لي رجلو، اللي عطاو agrément ديال petit taxi وعطاو 2 المليون باش سكتو مو واحد مشات ليه رجلو. راه حرام هادشي، هادشي راه حرام، هادشي راه ما يقبلوش العقل. باش نجي نحيد لك رجلك ونعطيك نقول لك هاك، لا، خلي لي رجلي وما تعطيني ما نعطيك، خلي لي عيني وما تعطيني ما نعطيك، ما بغيت والو، انا باغي غير ولدي. وانا تنطلب من سيدنا يتدخل في هادشي والله يرحم الوالدين. جا حط الطوموبيل، مشى نسافر وجاب السلعة لباه، دخل الطوموبيل، كان معايا وشرب تعشى، خرج. ملي جاو هما قتلوه، ضربوه بالرصاصه لراسو والقلب ديالو، بطيحتو بموتو. ولدي تعداو عليه، تعداو عليه. راه ولدي هو اللي عندي وهو اللي خدام على باه وعليا، راه هاز ليا الدار كاملة. راه ولدي تعداو عليه، تعداو ليا على ولدي بزاف بزاف، تعداو ليا على ولدي. كنطلب منهم يشوفوا في هذا المشكل، راه حنا تمحنا بزاف.